هيا يا جماعة، اليوم باش نحكي لكم على نهاري في الخدمة. تاني خلطت قد قد انا والكار. صباح الخير سندس، ça va؟ يا سيدي، هاي هاوي نعدي نهاري كل يوم. هو site ماتريكس. وفيت في سوفريكوم عندنا deux sites، هذا والبرستيج. ابو حميد يا غالي، صباح الخير بابا، ça va؟ اوه تي هاي مهبي ال réception، حتى احنا تبارك الله من 20 ولينا 500، بسم الله ما شاء الله. صباح الخير اموره، ça va؟ اوه رزنتها اليوم بال petit-déj غالي. هاي يا جماعة، هاو جاي l'ascenseur. طيب ثماش بلاصة؟ هاي c'est pas grave. ابو حميد ديما منور بابا، احلى beau gosse في اللاك. هاي ça tombe bien، الحمد لله. خلي ننظف طول الصباح. Bonjour. Bonjour. كف وغرزة مع ال DG يا معلم. أهلا بالصيادة، منور يا président. هيا عاد نورونا اليوم كالعادة. هذوما جماعة المصيد apparemment عندهم tournoi اليوم. هكا نسيت ما قلت لكمش، عندنا برشا كلوبات في سوفريكوم. Club نتاع pêche، club نتاع موزيكا، club نتاع voyage، club نتاع foot، تحاسير وجو. صباح الخير، شنو رفيق تعمل في footing على الصباح في ال couloir؟ هذوما باز عندهم conf ولا réunion على الصباح. هيا وينو ال badge؟ هانا وصلنا للحومة. هذوما بيروات PMO. صباح الخير رانيا. صباح الخير خالد سعاد، بس عليك. هيا وقيت باش نحل الحانوت ونتوكل على ربي. توا من بعد نكمل نحكي لكم على سوفريكوم. صباح الخير. صباح الخير. هيا هذا هو بيروي، هاي خلينا نلوقي ونبدا. شنية déjà نص نهار وربع، هيا وقيت فطور. فرد مرة نوريكم salle de pause تاعنا. هيا وينهم الولاد؟ وصيتهم باش يجيبوا لي فطوري. اهلا بالدقلة والشرب، وقيل بشكروني جماعة. هيا والدمق جا يا سيدي، جبتولي فطوري ماو. هيا مشي مشي كعبة فريد على الفازك. ايه الحمد لله يا رب. توا بعد الفطور باش نهزكم تعملوا طلع على l'espace innovation تاعنا. صح وس. En fait l'espace هذايا espace طيارة برشا، عملناه للعباد اللي عندها افكار جدد ويحبوا يطوروهم. امان عمار لحظة ندخل معاك. وحدك سي عمار حسيب. تفضلوا مرحبا بكم. نحكيو بشوية جماعة قاعدين يهندسوا. عسلامة. وهذا laboratoire نتاعنا. اهلا الولاد. تو وقيت باش نرجعوا للبيرو. Tiens, هاي عفاف تعمل في دورة في ال open space. Bonjour عفاف، ça va؟ تي هاي بسمة، قالت لي الجمعة الجاية عندها mission، باس تحضر في روحها هذيك. زعما نوصيها على القضية ولا خلي بركة، تو هكا لهي مع خولة، تو كي تكمل تو نقول لها. عندي réunion الأربعة في البرستيج، هيا ça tombe bien، تبعوني. هيا هانا وصلنا، هذا هو البرستيج، أما سامحوني يا جماعة ما تنجموش تحضروا في ال réunion خاطرها confidentielle. برستيج ال site نتاعنا جديد، new new، مازال كي دشت، وكما يقولوها إن شاء الله محل مبروك. هيا j'espère عديتوا معانا نهير مزيان اليوم، أما نسيت ما قلت لكمش، تقعد من أبن الحاجات في برستيج هي ال vue برجولي.